بالابسولوت ماجنتيود عشان نعمل some highlight. انا عارف انه بيهمكم شوي highlight. اول شيء شو الديفينيشن تبع luminosity؟ luminosity is the actual brightness of star. بس actual brightness of star الإضاءة الحقيقية للشمس، لا للنجوم. To measure star luminosity, astronomers use an absolute brightness scale called absolute magnitude. نستخدم ال absolute magnitude. So that is measured of how bright star would be. شو يعني ال absolute magnitude؟ احنا درسنا قبلها ال apparent magnitude. apparent magnitude حكينا اللي هو ايش؟ كانت التعريف تبعها is the measure of stars brightness as seen from earth. كيف احنا بنشوفه من الارض. طيب ال absolute magnitude هي ايش؟ is the measure of how bright a star would be if the star were located at a standard distance. إذا وضعنا النجم على مسافة معيارية من الأرض، مسافة ثابتة، وهي المسافة اللي اختاروها العلماء هي 32 light years. يعني بمعنى آخر بنصير إحنا نقيس شدة إضاءة، طبعا كلها calculation. ال absolute magnitude هي calculation، تنحسب بالحسابات، لأنه مستحيل إحنا نقدر نحرك النجوم ونحطها على standard distance من الأرض. يعني مستحيل نبعد شمسنا ونحطها على مسافة 32 light year، أو نبعد سايرس أو نقرب أي نجم آخر. تمام؟ فهي calculation. فهو مرة ثانية is a measure of how bright a star would be. كيف راح يكون شدة إضاءة نجم معين إذا حطينا على مسافة معيارية، على مسافة اتفق عليها العلماء من الأرض. قديش راح تكون شدة إضاءته هذا النجم؟ هذا هو تعريف ال absolute magnitude، شدة الإضاءة الحقيقية. هنا in other words, absolute magnitude is a measure of the brightness of a star whose distance from Earth is known. Just like apparent magnitude, absolute magnitude use the magnitude scale. راح يستخدم اثنين both of them they use the same scale. حتى مرة ثانية أتأكد إنكم فهمتوا الأيديا هاي. خلينا نقارن بين الصن والسايرس. فأور صن قريب كثير علينا، مشان هيك عندها apparent magnitude عالي. okay. سايرس بعيد عنا حوالي 9 سنوات ضوئية، apparent magnitude تبعه أقل من الشمس. okay. بس لو افترضنا إنه both of them we put them in the same standard distance اللي هي 32 light years. okay. راح يكون سايرس عنده ايش؟ اعلى absolute magnitude، راح يكون عنده اعلى magnitude، راح يكون عنده شدة اضاءة اعلى من our sun. طيب الآن after we study the brightness we're gonna study the temperature and the color. حكينا temperature related with the color. Why do the colors of star vary؟ ليش في عنا ألوان مختلفة من النجوم؟ Because، وهذا الجواب على هذا السؤال، سؤال why does the color of stars vary? The answer is that difference in color of stars are due to differences in their surface temperature. شو سبب اختلاف ألوان النجوم؟ هو اختلاف درجة الحرارة بيناتهم. كويس؟ فلو احنا اجينا هون وجبنا bar of steel، قطعة من المعدن، وحميناها اوكي على درجة حرارة 600، هاي القطعة المعدنية this steel bar will glow red light، حتطلع ضوء أحمر. لو رفعنا درجة الحرارة ل 1200 سلسيوس راح
راح تصير تطلع تقريبا ضوء أصفر. لو رفعنا الحرارة ل 1500 تصير تطلع إيش؟ ضوء قريب للبياض. okay. Almost bright, brilliant white light. From this idea, scientists start to study إيش؟ a difference in the color of some gases when you heat them up. فصاروا يجيبوا بعض الغازات ويرفعوا درجة حرارتهم ويشوفوا شو بيطلعوا إيش؟ light. وقارنوا هذا بألوان النجوم. فوجدوا إنه the hottest star is the blue star. هذا عندي مهم إنكم تتذكروا الترتيب هذا. Hottest one is the blue star. The coldest one is the red star. احنا هون بنحكي عن السيرفس، عن الفوتوسفير. اوكي. درجة حرارة البلو ستار 25,000 سلسيوس. درجة حرارة الريد ستار below 3,500 سلسيوس. في عنا البلو وايت ستار، في عنا الوايت ستار، في عنا اليلو وايت ستار، عنا اليلو. هذا our sun. Our sun is a yellow star. في عنا الاورنج ستار. كل واحد له رينج درجة حرارة. فشو سبب اختلاف اللون بين النجوم؟ هو اختلاف درجة الحرارة لسطح النجم. اختلاف درجة الحرارة لسطح النجم هو بيؤدي لاختلاف ايش؟ بلون النجم. واضح؟ simple idea. اوكي. بس بدي ايش؟ نعيد هاي الفكرة مرة ثانية، علاقة الcolor with the temperature مرة ثانية في question 11. طيب. The last as the idea is the size of star. حتى تفهموا هاي الصورة الموجودة هون that we see here. Where is our sun in this picture? Can you find it? Please pause the video and look at your book and find the sun. Do you see our sun? If you find it, the sun is here. This very small dots جنب النقطة الحمراء اللي أنا رسمتها. دقيقة شوي. لا. شايفين هاي النقطة اللي جوا السيركل الريد سيركل؟ هاي النقطة اللي عليها المؤشر. This is our sun. Comparing with what? With this large blue star. And this large blue star is nothing comparing with this red giant star اللي مبين بس منه ايش؟ بس جزء منه. هذا هو هذا طرفه. Okay. This picture is amazing because it shows us the differences between stars' size. لما نقارن هذولا النجوم مع بعض. طيب. الآن scientists they decide to find a unit for the star's size. فشو حكوا؟ حكوا how much is the radius of the sun. قديش قطر الشمس. And they measured the radius of the sun. The radius of the sun is 695,000 kilometers. Okay. 695,000 كيلومتر. وهو تقريبا 109 مرات قد الراديوس تبع الأرض. فقالوا why don't we use the radius of the sun as a unit to measure the sizes of other stars. ليش ما نستخدم قطر الشمس اللي هو radius sun radius نستخدمه قياس size of other stars.
فقالوا خلينا نستخدم ونسميه solar radius. solar radius، ما خلوا كلمة sun radius، غيروها وكتبوا solar radius. فمثلا حتى تفهموا الايديا، اذا قلنا انه في نجم السايز تبعته هو 2 solar radius، لان ما بنقول radius، بنقول radii لانه جمع. فشو جمع كلمة radius؟ radii. ف2 solar radii اذا كان في نجم السايز تبعه 2 solar radii، معناته هذا النجم قطره مرتين قد قطر الشمس. بس simple idea. لو قلنا في نجم السايز تبعه 5 radii، معناها هذا النجم القطر تبعه 5 أضعاف قطر الشمس. نطلع هون على المثال اللي عندنا هون. Rigel is a blue star. قديش السايز تبعه؟ 78 solar radii. يعني الراديوس قطر هذا النجم هو تقريبا 87 مرة قد قطر ايش؟ الشمس. طبعا radius هي نصف القطر مش القطر، تمام؟ بس انا قاعد بقول قطر ومخربط. radius هي نصف القطر، كويس؟ فنصف قطر هذا النجم 87 مرة قد نصف قطر الشمس، وهكذا. فهي simple idea كثير. بدل ما يستخدموا والله هذا راح يكون ملايين الكيلومترات، هذا الثاني راح يكون لسه أكثر وأكثر، فبدل ما يستخدموا كيلومترات ويقولوا ملايين وآلاف الملايين، فقالوا إيش، خلينا نستخدم وحدة اللي هي إيش، السولار radius اللي هي نصف قطر الشمس. طيب تمام. Answer question 13. From Earth, the sun appears to be a very large star. In reality, the sun is quite small when compared to stars such as Rigel and Antares. At the scale shown on this page, why would it be impossible to illustrate stars that are smaller than the sun? بالسكيل هذا اللي احنا شايفينه، لو كان في نجم مثلا خلينا نحكي 10 مرات أصغر من الشمس، ممكن نشوفه بالصورة هاي؟ مستحيل. ليش مستحيل؟ يعني هو بس سؤال يعني بيعتمد على فهمك للسايزز والمسافة عن الأرض. اوكي، فتخيلوا هذا الشمس هي عبارة عن نقطة، تخيلوا لو كان أصغر منها في نجوم، هل ممكن يبينوا بالصورة؟ ما بيبينوا بالصورة، صح؟ طيب خلينا هون نعمل شوية هايلايت. طيب astronomers use this measure the radius of the sun. استخدموا radius of the sun to measure the size of other stars. Very small stars which are called white dwarf, اسمهم white dwarf, are about the size as Earth. حجمهم تقريبا قد حجم الأرض. okay. قديش السايز تبعهم بالراديوس؟ هو 0.01 ايش؟ solar radius. 0.01 solar radius. very very small. حجمهم تقريبا قد حجم الأرض. بعدين عندنا مين؟ عندنا ممكن يكون في بعض النجوم giant stars. والgiant stars الرينج تبعهم من 10 to 100 times than the radius of the sun. يعني
ما بين 10 رادياي ل 100 رادياي بيكون حجم الجاينت ستار. جاينت ستارز. الآن في بعض الستارز اسمهم سوبر جاينت. هذول السوبر جاينت بيكون السايز تبعهم around 1000 solar radii. فهمنا؟ فبيكون عندنا white dwarf. فلو جبت أنا سؤال the smallest star is فراغ، شو الجواب؟ white dwarfs. بعدين مين أكبر منهم؟ الجاينت ستار. ومين أكبر إشي؟ السوبر جاينت ستار. أنا راح أحط لكم فيديو لينك بس بقارن sizes of stars in the universe. شو ممكن يكون لون السوبر جاينت؟ ممكن يكون لونه ريد أو بلو. تمام؟ طيب هيك احنا بنكون خلصنا هذا الدرس. Please solve all the lesson review وشكرا لكم. أي سؤال، حدا بده أي سؤال ابعث لي على الواتساب وأنا جاهز أشرح. إذا في حدا في إشي ما فهمه بده يعني extra explanation. يعطيكم العافية.